جهز نفسك أنا هتجوزك النهاردة، أنا شيماء خميس ودي حكاية على الماشي. الجملة دي قالتها الفنانة نجلاء فتحي للإعلام الكبير حمدي قنديل بعد علاقة شغل وصداقة مع حمدي قنديل. نجلاء فتحي لقت إنه شبهها، بيفكر بعقلها وبيحترمها كست وبيقدرها كممثلة. في الفترة دي نجلاء كانت مطلقة وحمدي كمان، فقعدت نجلاء مع نفسها وحسبتها، لقت إنه أكتر شخص مناسب تعرف تعيش معاه، فاتصلت بيه وسألته أنت فين النهاردة طول اليوم؟ فقال لها أنا في النادي. قالت له طب جهز نفسك أنا هتجوزك النهاردة. فرد عليها وقال لها عظيم عظيم. ما كانش عارف يقول ايه، اتفاجئ وبس. في نفس اليوم فعلا اتجوزوا. وبعدها قنديل كتب في مذكراته ان كل حياته اللي عاشها من طفولة لشباب لرجولة لشغل لنجاح وحتى الجواز دي حياة، ونجلاء حياة تانية خالص. وعشان كده سمى الكتاب اللي حكى فيه قصة حياته عشت مرتين. نجلاء فتحي وحمدي قنديل اثبتوا ان مفيش حاجة اسمها ان الواحد بيحب مرة واحدة بس، وان العلاقات اللي بتنجح وتكمل للاخر هي اللي بيبقى فيها الاتنين شبه بعض مش عكس بعض.